Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم تزيتي برنامجكم في درس جديد. درس اليوم ان شاء الله درس مفيد غادي يخليك كابابل انك تجاوب على لي كيسيون بواحد لا ميثودولوجي بواحد لا فاسون سامبل اي افيكاس. حاول تكونسونطرا معايا او ماكسيموم في هذا الدرس هذا. حاول تكونسونطرا معايا، بغيتك تركز كنتي تدير شي حاجه تحطها، كنتي تصاوب شي حاجه ما تبقاش ديرها، تسالي لا فيديو دير قضي اغراضك ودير اللي بغيتك تركز معايا باش ما تبقاش تجي وتقول لي ابري تيطرحوا عليا دي كيسيون وما تنعرفش نجاوب، تيطرحوا عليا دي كيسيون وما تنعرفش نجاوب. اليوم ان شاء الله غادي نوريك كيفاش غادي دير تجاوب. اليوم ان شاء الله غادي نوريك كيفاش غادي دير تبدا تجاوب بكل بساطه، تعرف شنو دير، شنو غادي تكمل وشنو غادي تصنع. فهمتي ولا ما فهمتش؟ حيت هذا نورمالمون بحال صناعه الجمله، بحال صناعه الطائرات، بحال صناعه السيارات كذلك، حيت نورمالمون عندها ستركتور، اي حاجه عندها بنيه الا وخصك تتبع البنيه ديالها باش تقول شي حاجه اللي هي صحيحه 100%. الوغ بارطاجي لا فيديو، كومونتي، المهم خلي لي لايك وداكشي بلا ما نحتاج نوصيكم. في الاخر ديال في الاخر ديال هذا الدرس ان شاء الله غادي يكون واحد ليكزارسيس بغيتكم تخرجوه وتخليوه لي في كومونتير، خليو لي ريبونس في الكومونتير باش نشوف واش فهمتوا شي حاجه من هذا الدرس ولا ما فهمتوا والو. الا كنت اول مره تشوف القناه ديالي تقول مرحبا بك حتى القناه ديالي مزيانتي، الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش توصلك ديما جديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو لا كونفيونس ديالكم، لي كونتر الزوينين ولي ميساج اللي تيوصلوني منكم تخليوني ديما موتيفي وتنبحث نقلب تندير لكم حوايج غادي يفيدوكم او نيفو د لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. بزاف ديال الناس يقولوا لي تنصرع في الهضره، وي تنصرع في الهضره باش ما يجيش الفيديو طويل، حيت نقدم بزاف ديال لي زانفورماسيون تنحاول نقولهم بالزربه باش دغيا يدخلوا لدماغكم. فهمتوا؟ حتى ديك الطريقه بانك تشرح بالزربه تجي الناس سهله، الا تقلتي تجيب لهم الملل. فهمتوا؟ ديما تتخلي واحد لومبيونس باش الانسان تيقدر يكابتي دي زانفورماسيون بواحد لا فاصون اللي هي زوينه وسهله ان شاء الله باذن الله. تنتمنى انني نكون تنوفق فاش كنت نشرح لكم. ركزوا لا نعطيكم بزاف، تيكون عندكم مشكل بزاف فاش تبغيو تجاوبوا على دي كيسيون. مزيان، هذه بصح هذه اي واحد تيكون عنده هذا المشكل. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم بعض الحيل وبعض التقنيات اللي تخليوك انك تجاوب عليهم. تبع معايا، شوف معايا مثلا هذا السؤال. مثلا تنقول لك مثلا كيسكو، تنحاول نكبر حيت يقولوا لي كبر الخط. كيسكو tu dois faire. Qu'est-ce que tu dois faire? Qu'est-ce que tu dois faire? ماذا يجب أن تفعل؟ Qu'est-ce que tu dois faire? ماذا يجب أن تفعل؟ alors ركز معايا. شي واحد سولني هذا السؤال Qu'est-ce que tu dois faire؟ ولا يقول لي Qu'est-ce que vous devez faire؟ tu غيدير لي vous وهذا تولي devez. Qu'est-ce que vous devez faire؟ ركز معايا الله يخليك، ركز. سولك هذا السؤال اي واحد كيف ما بغى يكون، دخل لك كيسكو، الطريقه ديال الجواب ديالها سهله بزاف. تبع شنو تدير له بكل بساطه، ركز. تجي تنسى كيسكو حيت كيسكو اداه، هذه اداه ديال الاستفهام. كيسكو غير اداه تتنساها، ما تبقاش تصدع معها راسك، معناتها ماذا. تنجيو لهنا، تنجيو الا كان مسولني بتو تبع راه ديك الساعه، الا كان مسولني بتو يعني تيهضر معايا انا، يعني قال لي انت. فاش نبغي نجاوب تو تتولي جو، تبع الله يخليك. تو شنو تتولي؟ جو. مزيان. دوا هذا لو فيرب دوفوار، تنقولو جو دوا، تو دوا، il doit. الوغ تنقولو جو دوا. الا كان مسولني فو، شنو تنقول؟ تنجاوب نو، تنجاوب نو. نحن. قال الله ديك الساعه نو دوفون. فوالا. ولكن اغلبيه واخا يسولك فو ولا تو جاوب بجو، عقل عليه. المهم هذه غير بغيت نعطيها لكم باش تعرفوا. تقول لك كيسكو تو دوا فير، ماذا يجب ان تفعل. غتقول له مثلا جو دوا فيزيتي مي بارون. هذه غير مثال. جو دوا فيزيتي مي بارون. جو دوا بريباري مون بتي ديجوني، يجب ان احضر وجبه الفطور. جو دوا بارلي افيك مون فخير، يجب ان اتكلم مع اخي. الا لاحظنا تيجي وراها ديما هذا لو فيرب اغلبيه تيجي وراه فيرب اخر ما تيتصرفش، تيكون في الانفينيتيف، تيجي وراه فيرب ما تيتصرفش. كيف تلاحظوا هنا جو دوا جبت حداه فيزيتي، نقدر نقول بارلي، نقدر نقول ديسكوتي، كومونيكي، فواياجي، اورغانيزي. اتفقنا؟ بارتير اكسيتيرا. كاينين بزاف ديال لي فيرب ولا يجيو وراه. المهم باش نقول لكم واحد الملحوظه نسيت ما قلتها لكمش، هذا الدرس هذا
غادي تلقاوه الكتابه ديالو حيت لا ما بانت لكمش ولا ما لقيتوهاش، غادي تلقاوها في الديسكريبسيون. كيسالي لا فيديو حاولوا تحطوا في الديسكريبسيون وركوا على لو لين، غادي يصيفطكم لو سيت ديالي اللي هو www.francais-avec-imadzeniti.com. غادي كتوركوا غادي يصيفطكم، غادي تلقاوه بي دي اف تيليشارجيو باش يبقى عندكم ديما. تتمنى ان الفكره تكون اتفقنا مزيان. Alors, je dois visiter mes parents, je dois rendre مثلا شي حاجه كاينين بزاف. انا بغيتك الفكره، ها الفكره هي هذه اللي كتبت بالاحمر. tu تتولي جو، دوا تبقى دوا، نو تتولي فو تتولي نو، دوفي تتولي دوفون. تنتمنى ان الفكره تكون بهذيك وتتكمل لا كيسيون اللي سولك وتتكمل حتى الريبونس. بارفي لحد الان تيلاحظ لي بانني راه هادشي باين دابا اللي قلت لكم ياك. تنتمنى ان الفكره تكون بهذا لكم. ركزوا معايا. مثلا شي واحد اخر ما سولك شي سؤال اخر، قال لك مثلا اسكو تبع معايا. شي واحد يسولك سؤال اخر قال لك اسكو مثلا vous êtes libre ce soir مثلا ce soir. Est-ce que vous êtes libre ce soir؟ هاد vous تقدر تجي dessus. Tu es. Parfait. Est-ce que vous êtes libre ce soir؟ Est-ce que tu es libre ce soir؟ Alors نقدروا نقولوا هكا ولا هكا. Est-ce que vous êtes libre ce soir ولا est-ce que tu es libre ce soir؟ بارفي. بس سولتكم شنو الاداه اللي استعملتها؟ استعملت اسكو، ما ندير بها. اسكو تتعني هل. تنجيو تنحيدها. تي ولا فو شنو تيوليو في اغلب الاحيان جو. تنقول لك جو. هنا لو فيرب اتر شنو تنقولو جو سوي، tu es، il est، nous sommes، vous êtes، ils sont. alors تنقولو جو سوي. غير هو سولك اسكو. ركز معايا. اسكو هنا ما تتمشيش بحالها. اسكو هنا تترومبلاصا ليا اما بوي يا اما بنون. باش تترومبلاصي ليا اما بوي يا اما بنون. يعني فاش غادي نشوف اسكو غادي نعرف بان الجمله في الاول ديالي غادي نحط فيها يا اما وي يا اما نون. باغ اكزومبل انا قال لي هل انت واش ما عندك ما يدار هاد الاشياء، غادي نقول له وي مثلا وي ونكمل لا فراز ديالي. وي جو سوي ليبر ce soir. oui je suis libre ce soir. نقدر نقول له non وتندير النفي. تنقول je ne suis pas libre ce soir. بارفي. الوغ انا جاوبتو بجوج ديال لي ريبونس، بجوج ديال لي فاسون. نقدر نقول له oui je suis libre ce soir، non je ne suis pas libre ce soir. ça dépend انا واش متاح ولا غير متاح. فهمتوا؟ يعني فاش غادي يسولني واحد بكيسكو تنحيد كيسكو تي ولا فو تنردها جو وتناخذ هذاك لو فيرب اللي هضر عليه وتنقول له الكماله. مزيان. الا سولني شي واحد باسكو تتولي يا اما وي يا اما نون. الا كانت وي تنقول له اون فراز افيرماتيف، كانت نون تنقول له اون فراز نيجاتيف وتنجاوبوا حنا مزيان. تنتمنى ان الفكره تكون بات لكم. بغيتكم تخليو لي في كومونتير واش عجبكم هاد لا فيديو ولا لا. الا عجبكم غادي نزيدكم دوطر اوتي كيفاش نديرو نجاوبوا عليهم باش ما تبقاش عندك هذه الاشكاليه نهائيا ديال لي ريبونس، حيت بزاف فيكم تيفهم ما تيعرفش يجاوب. انا بغيتكم ان شاء الله تبعوا هاد لي فيديو هادو وتوليو كابابل انكم تكومونيكيو، توليو كابابل انكم تغيديجيو اوسي الا بغيتو تكتبوا بزاف ديال الحوايج. يعني انت فاش غادي تكمل هاد لا فيديو هذا غادي نعطيك دابا واحد ليكزارسيس الا قدرتي تقولوا صحيح وداك الشيء قول لي راه عجبني لا فيديو، نوريكم عاوتاني واحد اخرى نعطيكم كيلكو زيكزارسيس هكا باش تبدا تابليكي لي شوز، حيت في البراتيك هي فين تتبان واش شديتي شي حاجه ولا لا. حاولوا تقيدوا. الله يخليكم هاد الحوايج، وكيف قلت لكم هادو الحوايج تلقاوهم في لو لين في الديسكريبسيون. دخلوا تيليشارجيو ديك البي دي اف باش تبقى عندكم وتقيدوهم هكا في الدفتر ديالكم. الوغ لي كيسيون اللي غادي نعطيك جوج ديال لي كيسيون. الاول فيه كيسكو، مثلا نقول لك كيسكو مثلا غنبدل لك انا ما نقولش، غنقول لك كيسكو نكتبها بالاسود باش تبان لكم مزيان. كيسكو tu veux. كيسكو tu veux. ما نترجمها لكش، ما نقولكش شنو هي بالعربيه. كيسكو tu veux انت غادي تجاوبني، وهنا غادي نقول لك اسكو tu es désolé كتب هنا اسكو tu es capable de parler. Est-ce que tu es capable de parler français couramment? Est-ce que tu es capable de parler français couramment? Ou de parler le français. C'est mieux de parler français couramment.
المهم بلا ما نشرح لكم شنو معناتها. انا بغيتكم تجاوبوني على هاد لي كيسيون نشوفكم واش تفهموا. ماشي مشكل واخا ما تفهمش لا فراز مزيان، المهم تعرف تطبق شنو وريتك، تعرف تطبق شنو وريتك. الا كانت ما تتبان لكمش هذه مزيان هاد السبوره، انا غادي نخلي لكم لو لين ديال هاد البي دي اف هذا في الديسكريبسيون، هبطوا كليكيو عليه غيلوح لكم في لاباج ديالي، تيليشارجيو باش يبقى عندكم، وسي ميو انكم تكتبوه، فهمتوا؟ واخا تيليشارجيو كتبوه. كنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون على الاعجاب ديالكم، درس مهم بزاف، تنخدموا مع الناس ديال لا كومونيكاسيون، تنخدموا مع التلاميذ ديالي، وتعطي الحمد لله الاكل ديالو، تيقدروا بانهم يبداو يجاوبوا في لي ديفيرونت سيتياسيون ديال لا كومونيكاسيون. الا عجبك لا فيديو خليني بان عجبني، نكثر لكم من هذا النوع هذا ان شاء الله، لعله وعسى انكم توليو تكومونيكاو، ما تبقاش عندكم اشكاليه ولا ديك الرهبه من اللغه الفرنسيه، لانها لغه بسيطه تحتاج فقط الى التركيز والمراجعه. كان معكم مازيتي الامل، نلقى بكم في فيديوهات جايه، تنقول لكم السلام عليكم.